قلت لك شعر لعيد الام تبديل لهدية عيد الام، يعني بدل ما اجيب لك هدية اكتب لك شعر. امي ما بدي اياكي لا شعرك ولا بدي. امي مو على كيفك انا. اسمعي. ما بدك. مو على كيفك اسمعي. يا امي هذا عيد الام للي مغتربي. اعتبريني مغتربة ما في عمري 10 مغتربة عندك كذا ساعة. اسمعي. كل عام وانت عوامي يا امي. يا اما سهرتي على اخواتي ولحالي مثل كلبه تتركيني. ها انت قلتي لانك كلبه، انا بتركك يا مقوصه، انا بتركك. اسمعي ما بنسى الاسى منك بس بحبك شو ما عملتي فيني يا امي. بحبك العافيه. حبيبتي اي لاف يو. سامحتك شو ما عملتي فيني، يا مشيتي لاخواتي بواط اواعي وانا زبلتيني يا امي. انا مشتي لاخواتي. ايه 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 محاكيك حكي تجعل عندي فتح بدنك. يبعد الشيب بسم الله عليك. مش مكنس عندي بعد شبابي. يعني تصور قديش لي ظالمة اذا بشتري لاخواتك ولك ما بشتري. امي الله يحميكي. ليش انت بيعجبك العجب راسيان برجب ومع ذلك كنتي اول وحدة منهم جيب لك. اسمعي. يا ما تاخذيهم اشتري لهم انا بالبيت التعزية تتركيني. انت بتعزدي يا كذابة. انت بتعزدي. اللي شهر عامل لك عزدي الحمام وحمامنا مترين بمتر. وما بتعزدي وطقاتي روحي اخر شيء انا اللي عزيتك. اي لاف يو كثير. اسمعي. اي لاف يو بالبطاطا. اي امي اسمعي. يا ما تقعدي تسهري انت وياهن وانا تنيميني. يا ظالمين. انا نايمك واسهراني ان شاء الله بتنامي بالمؤسسه. اسمعي. انت بتنامي عيني مفتحه واذان مفتحه. ما بتستعلق. اسمعي. يا ما تقعدوا تاكلوا اشكال والوان وانا تصوميني. انا بصومك وبناكل اشياء ان شاء الله بتعرفي هم قلبي اولا والله ساعات شوي تاثرت حبيبتي الله انت انا بصومك ولا انت وقت اللي بنصوم بقتك لتصومي اولا ثانيا حتى اذا عليك سياره بس امي حبيبتي امي لما تاخذينا لعند اهلي قاعدين قدامي وانا باخر مكره تلحشيني يلحشك حمتك يا ريتني قاتلتك وزعتتك تحت الدالوب ليش؟ لأن لما كنت اطلع كلكم تنبحتوا بحد كانه عندنا مكرو سكارسه لإلنا لان اللي فضنا مكرونا فلتحشوا لي بالمكرو وكل عام وانت بخير يا امي انا خليت في الشر وضربيتي لك اشعري لامك والاسى ما بينتسى شو ما عملتي فيني يا امي وبحبك حب بحبك حب ابدي